بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال تعالى: والفجر وليال عشر. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: ما العمل في أيام العشر أفضل منها في هذه؟ قالوا: ولا الجهاد؟ قال: ولا الجهاد إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء. الحديث في البخاري. قال أهل العلم: لاجتماع أمهات العبادة فيها. الله أحبتي في الأعمال الصالحة من صلاة الفريضة على وقتها، والسنن والنوافل، والصيام، وقيام الليل، صلة الرحم، الصدقات، بر الوالدين، الإحسان إلى الأهل، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، حسن الخلق، الإحسان إلى الجار، وغيرها من الأعمال الصالحة.